يلا سير. لا. سير بركتو. ما حدا وما ماشي. استوي استوي. يلا. ماما ماما ماما. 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 سرايا نذبحها غرم غنخبز النقل انا غرم من وندور كيشهي واحد الخبز ما نعاود لكمش. واحد الخبز يا سلام يا سلام ادم. نسخن الفران مزيان. ايوا مليح مي فران يكون الخبز ديالنا زوين. الخبز تاعنا زوين. دابا غادي نخشيو الخبز. خشيناه في النار. ربي ما يتحرقنينا. ما غيتحرق والو، غيكون زوين. عندما الاخوات هذا هو الخبز ديالنا هو طاب. ان شاء الله اليوم غادي نطيبو فوق العافية، مازال غادي نمشيو نشعلو العافية ان شاء الله ونطيبو الطاجين فوق العافية. ما كايناش البوطه اليوم، ما كاينش البوطه البنات، غنطيبو ان شاء الله فوق العافية. دابا الخبز هو طاب، غنمشيو للدار غادي نشعلو العافية، غادي نصيبو الخضرة، نقيو الخضرة وغادي نديرو الطاجين باللحم والخضره فوق المجمره البنات، ما كايناش البوطه. هذا هو الخبز صافي راه حيدناه. هذه ستات الخبزات تبارك الله ما شاء الله. انتم الاخوات راه جيت لدارنا. هذه هي الدار ديالنا ديال الوالدين. هذا هو الجبل. سمعت هادو الدراري هادو؟ الاخوات احنا شعلنا العافية هنايا. هذا هو الشميني. غادي نحطو الخضرة. عندنا اللفت المحفور تجي زوينة في الطاجين. الشفرول، مطيشه والبطاطا وخيزو. المهم طاجين عادي وباللحيمات. ان شاء الله غادي نقيو الخضرة نرجع معكم. عندما الاخوات الخضرة ديالنا حنا نقيناها، الخضرة عادية، اللفت المحفور، خيزو، البطاطا، المزيودات. وغادي نديرو اللحم في الطاجين طويجين، نديرو اللحيمات. هادشي مظلم، البوله مظلمة. يلا سير نجيبو العطريه، ندير الخرقوم. الابزار، سكينجبير، الملح. صافي غادي ندير شوية ديال التحميره. صافي غادي نجيبو نهزو الجمر، نديرو اللحم ديالنا تيتقلى مزيان. صافي ونصايبو نديرو الخضرة واحد الطاجين البنات، ما نعاود لكمش راه كيجي زوين. الماكلة تاع الجبلة راه كتجي زوين، على عمرتي تشربي يجيك زوين، درتي الطاجين تاكلي يجيك زوين، اي حاجة اي حاجة. والعدس الا درتيه تاكلي منه ما تشبعي. دابا غادي نهزو الجمر، دابا غنهزو الجمر. الجمر ها هو كاين. ندير المجمر. هذه هي الماكلة الصحية. صافي حنا حطينا دابا حطينا الطاجين فوق المجمر تيتقلى لينا مزيان ان شاء الله ونرجع. صافي هذا حنا غادي نستفو الخضرة فوق الطاجين، نديرو مطيشه والقزبور. نديرو القزبور ومطيشه. نزيدو البصله، نستفو خيزو. صافي دابا بعد ما استفنا خيزو غادي نستفو دابا اللفت. هذاك اللفت راه كتجي زوينة في الطاجين. نزيدو البطاطا، نزيدو الربيع ومطيشه من الفوق. نزيدو الشفرول من الفوق، داك الشفلور. مزيوده عندهم البنات بعد ما تيب الطاجين ان شاء الله ونرجع معكم. واحد الفلفله مشوية حتى هي غنزيدوها. سالينا صافي ان شاء الله تيب الطاجين ان شاء الله وجاو تاكلوا. مرحبا بكم البنات. هانتوما الاخوات هذا هو الطاجين، هذا هو الطاجين البنات. راه اش غنقول لكم، كطلع منه واحد الريحة، واحد الريحة ما نقول لكمش البنات، واحد الريحة يا سلام. صافي هذا هو الطاجين ديالنا راه طاب. كنتمنى منكم البنات تدعموني وتشجعوني وديروا لي like الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.